واش اخوتي شو على الجو ورايا؟ فين حنايا؟ حنايا في المغرب، اي في واحد المدينة زوينه. واش غتكونوا عارفين؟ قولوا لي في التعاليق. بلاتي بلاتي بلاتي، تا كيفاش المغرب؟ يلا خليناك في المانيا. بلاتي بلاتي، كاينه شي حاجه. زكريا المانيا حول، واش كتسمعني؟ زكريا من المانيا حول حول. الاجواء عندنا زوينه، كاين الصهد حتى حنا عندنا في المانيا الخوت. المهم كنوجدوا الرحلة ديالنا للمغرب. اول حاجة شنو غندير؟ غنمشي عند الحلاق ديالي، ها هو جيت عنده، غنديكم عنده نعرفكم عليه. صراحة عمرو بان في يوتيوب، كيبان غير في انستغرام. غادي نمشيو نحسنوا عنده كاملين، غنديكم معايا ونشوفوا التحسين اللي غندير. شوف كاينه واحد المناسبة، راه جيتو مغوفل، خاصو يبوقصني. غنمشيو عنده لداخل ونشوفوا الاجواء كي دايرة. يلا معايا. واحد اللعيبة les codes الخوت عند الحلاق ديما دخلوهم، ما تسولونيش علاش، انا راه ديما راه ما عمركش عند الحلاق ودير الكود بحال هكا عمرك. المهم جيت عند الحلاق لقيتهم موجد لي الكرسي. فيصل ما كتعرفوش، باقي اول مرة غيبان في يوتيوب، كيبان ديما في انستغرام، الناس ديال انستغرام تيعرفوه. فيصل شي كلمة. السلام عليكم ان شاء الله. صافي قال لكم السلام عليكم، صافي بارك عليكم. المهم دابا شوف فيصل، راك عارف باقي هما ما عارفينش، ولكن انت اللي عارف. OK mais ما نقولوا والو، عندي مناسبة غادي للمغرب ياك، خاصك دير لي شي تحسينه واعرة. دابا انا راه غوفلت اللحية خليتها باش حتى هي غادي تحسنها، حتى هي غادي تقاد تبوكسها. OK شنو كتقترح لينا على هذا الشعر الجميل؟ نقول لك اخويا بو هادشي طنز عليا دابا، هذا كيطنز عليا. باش دير شنو dégradé؟ dégradé ضروري تكون dégradé. غادي عنده شي شوية شعر فوق. كنتناسب مع الشنو. ولكن الفوق ما تنقصوش. انا بان ليا المانيا بلد جميل يمكنك المجيء إليه والعيش فيه، وستجني أموالا كثيرة مثل صديقي فيصل الحلاق، إنه يجني 2000 دولار يوميا، وسأريكم سر المهنة الآن. سلبية هاو سلبية هاو هاو. اما قلت لكم واحد ال plan، علاش الحلاق هذا ديالي زعما تنقول لي ديما الحلاق ديالو spécial. بعدا هنايا راه بحال في المغرب كتريح دو معاه في اي موضوع بحال المغرب، وباش تزيد على المغرب في وقت البرد كيعطيك قهوة، في وقت الصيف كيعطيك واحد الحاجة غنوريها لك دبرتي عليها، اللي جا عندك كيقول لك عطيني بحال زاكا فلول. جاكم داكشي ناضي، بدات كتبان الخدمة. غنديرو دابا soin de visage، بدلت البلاصة، واش كتسمعوني ولا لا؟ غنديرو soin de visage، بدلت البلاصة، جاب لي هاد l'appareil، غنشوفو خونا اش غيدير لي. قال لك غادي لي شي عجب ما كاينش، خليكم معايا. طلع عليا. العافية ان شاء الله فيصل. يوتيوب انا خويا يوتيوب. المهم اخوان سالينا، دابا غادي نخلصوا والسي فيصل غادي يصدمنا في الخلاص، ما عرفناش شحال غادي يقول لي، ما وريتكمش تحسينه بلاتي. المهم شعري ما قاديتوش حيت غنمشي ندوش دابا. اش بان لكم؟ اش بان لكم في الحسانه؟ وجهي راه نقيتو كيبان بحال يلاه خارج من الحمام، راه بقى تيجرب فيا كلشي. اش غنقول لكم؟ ما عرفتش شحال غادي نخلص، غيجيو نسولو ونعرفوا شحال. واو. Ouais، نقول لهم شحال ولا بلاش؟ اللي بغيت بلاش. حيت هذا الشيء رخيص على المغرب. لا، تيدير لكم هكا غيصدمني، غنسخف لكم دابا انايا. بلاتي، عارف شحال المجموع؟ شحال كم الثمن؟ صافي، درتي لي صافي. لا لا لا، صحاب ليا غيخلعني انا، صحاب ليا غيقول لي فوق. لا لا، الثمن مناسب. صافي، حنا سالينا، عطينا الحلاوة ديالو. الحلاوة تبعاتك اخويا في يوتيوب، ها. الحلاوة ديالو ضروري من الحلاق، الا ما عطيتيش الحلاوه. ايوا، دابا غادي نمشيو، نتلاقاو من بعد. The next day. صباح النور. اللي جا اليوم المنتظر اللي غنمشيو فيه المغرب. كما كتشوفوا، البارح كانت هاد الحلاق، شفت التحسينه كي طلعات مزيانه من بعد ما دوزت السيكيد. ضربت عليكم المحطه، نوريكم المحطه. دابا عندي الاوبر كنتسنى فيه، غادي يجي باش يديني المحطة ونشد ال train، حيت تبعني الطريق، خاصني نشد ال train ونشد الطوبيس باش نوصل المطار. غنديكم معايا وتعرفوا كلشي. Guys, tell me how I look. Perfect, huh? Let's go. المهم اخوتي، وصلنا لدوسلدورف. واحد ال plan واعر، ما عرفتش واش في راسكم ولا لا. بالنسبة للناس اللي في المانيا كيبغيو يمشيو للمغرب وكيركبوا من المطار ديال دوسلدورف فيتسي، كيلقاو مشاكل بزاف في ال transport، حيت ال train ما كيوصلش لتماك، وبعض المرات كيتقطع بك الحبل وسط الطريق وكتولي شاد اوبر ولا طاكسي، ولا بعض المرات ما كتلقى حتى شي حاجه. احسن طريق واللي جربتها بزاف المرات، غادي ناكدها لكم دابا ثاني، هي كتمشي دوسلدورف Hauptbahnhof. كاينين جوج خرجات، الخرجه الاولى اللي كتديك لشارع المغاربة الى شتراسي، انت غتمشي للخرجه الثانية، مع تخرج منها كدور على اليمين وكتبقى غادي نيشان حتى كتوصل لهاد البلاصه. ها هي راه كتشوفوها، كتبان لكم بحال البلاكه ديال الطوبيسات، ماشي طوبيسات عاديين ولكن كاين فيها فليكس بوس، طوبيسات اخرين. وهنايا غتجي الرقم 8 فين كاين هاد الاشاره، ها هي كما كتشوفوا هنا كيجي طوبيس خاص كيدي حتى للمطار. غنخلي لكم la liste هنايا فيها التفاصيل كاملة، ونخلي لكم كاع ال site هنا لتحت. المهم، ها هي الورقة اخوتي اللي قلت لكم، وهاد الورقة راه ديما تت actualiser. هادي راه gültig ab from 29 bis 24 10، هادي راه 24 اكتوبر، يعني الناس اللي غيجيو مثلا في شهر 11 ولا 12 راه الورقة كتبدل. ولكن من احسن الحاجة نخلي لكم ال site، ديما كيبقى داكشي م actualisé وكتدخل تشوف. بحال دابا انا هنا نهار الجمعة كاينين جوج، الا بغيت نمشي في 3:15 ولا في 6:45. المهم ديما مشيو قبل على حساب المطار بالاجراءات داكشي كيتعطل، وهادشي اللي كاين. نخلي لكم حتى ال site هنايا باش تدخلوا ليه. هادشي راه ماشي اشهار ولكن غير نصيحة بالناس، غادي تستافدوا بزاف. ما تنساوش تبارطاجيو هاد المعلومات مع الناس اللي كتعرفوا. وهادشي اللي كاين، راه كيديكم من هنا حتى المطار، والتوقيت يكون مناسب للتوقيت ديال الطيارة، يعني واخا توصل لك الطيارة بالليل في المطار ديال دوسلدورف فيتسي راه كتلقى داك الطوبيس، خاص غير تدخل قبل لل site وتشوف التوقيت وغادي تلقاه وغادي تجي ان شاء الله، وهذه احسن طريقه. ايوا، كلمة الشكر كافيه، ودابا غنكملوا الطريق ديالنا. المهم خوتي، ها هو الطوبيس اللي قلت لكم. كاين جوج امكانيات، تخلص من ال site، دابا غيسبق صحاب الناس، غيسبق الناس اللي مخلصين من ال site، ولا تقدر تخلص هنا ولكن غير ب la carte، يعني ماشي بالبطاقه. غادي نتسناو وغادي نخلصوا ونحطوا ال bagage ديالنا وغادي نطلعوا ونوريكم الطريق الساهله وغادي نوصلوا دغيا للمطار. هذا احسن حل ديروا والله، وتفكر مزيان. نوريكم احسن بلاصة كيف. المهم خوتي، واحد ال plan، طوبيس ولا الكار، المهم هذا طوبيس ولا كار سميوه اللي بغيتو، خاوي الله خاوي، القدام خاوي، راكب انا وواحد العائله. وهذا دليل علاش بزاف الناس ما عارفينش هاد ال plan. انا متاكد هاد الطيارة اللي غادا للمغرب بزاف المغاربة غاديين منها من المانيا، حتى هما دايرين نفس ال circuit، ولكن كتشوف الكار خاوي. donc فانت ولا انت في المغرب وغتجي لالمانيا، هاي في بالك، كنتي في المانيا هاي في بالك، ما تنساش تبارطاجيها مع الناس اللي كتعرف. وهادشي اللي كاين، ولا دخل انستغرام تلقى فيديو شارح فيه réel، شارح فيه كلشي من A حتى Z باش ما تصيدوش. صراحة plan واعر والله، جربته شحال من مرة ولا نقول ديما غنبقى نجرب. بالنسبة للخلاص كتخلص، خلصت جوج بلايص 48 اورو، يعني قول شحال 24 اورو للبلاصه. عندك الحق تخلص في ال site اللي ها هو، نعاود نخلي لكم هنا، راه ماشي اشهار ولكن انا حيت عارف بزاف الناس غيحتاجوا هذا ال plan، ها هو ال site خلي لكم هنايا. اولا تخلص هنا عنده ولكن غير ب la carte، يعني ماشي بالبار، تجيب الفلوس وتخلص ما يقبلش منك. وهادشي اللي كاين. دابا حنا غاديين بالطريق مرتاحين ديال بصح، كراسة كيرجعوا كما كتشوفوا، غنشوفوا نعس الكرسي وتمشي مرتاح، وكاين ال clim واعر 10 على 10. واخيرا وصلنا، نتمنى تكونوا كتسمعوني مزيان. هذا هو المطار، مطار صغير، وهذا هو الطوبيس، ها هو حطنا حتى لهنايا. ساهله ديال بصح، واخا كان شوية l'embouteillage في الطريق حيت كان شي festival وناس مجموعين كيتسناو في شي طوبيس باش يمشيو، تعطلنا شي شويه. ما هو راه كيدير ساعة وشي حاجة بحال هكاك، حنا درنا جوج سوايع حيت كان l'embouteillage. دابا وصلت بكري الحمد لله، واخا عيد ديال بصح، عرفتي النهار كله غيضيع ليا في الطريق. غندخل غندير check-in ديالي هنا، غندفع ال bagage، غنضرب شي تصاورات، غنزيدو نرفسو شويه، نصوروا فيديوهات انستغرام اللي by the way ها هو نخليكم هنايا، ما تنساوش تدخلوا انستغرام حتى هو راه كندير فيه الفيديوهات. وهادشي اللي كاين، غنديكم معايا، let's go. واخيرا وصلنا الخوت. عرفتي راه تعطلنا شحال دابا؟ الساعة جوج قل عشرة. فراسكم كحلتها الطوموبيل، داير مع مولاه مع الوحده، ودابا طفاو النمره، عطاوني غير النمرة ديال البيرو. ما عرفتش شنو غادي ندير، غنخرج برا وغادي نقلب الى لقيت ديك الشركه، sinon راه ضعت في الطوموبيل حتى الغدا ونعندهم معاهم. وبعدا شكون اللي غادي يديني لا تحنسيره؟ انا كنتسنى في ال bagage دابا، غادي ناخذو وغادي نخرج في حالات. ايوا خوتي كتابت لينا الطوموبيل، عرفتي خونا كان غيمشي يخليني، تعطلت بزاف كيسمح ليا. الطوموبيل فيها الطوا et voilà، واخا جاب لي بواحد اللون ما بغيتوش، كانت هي باللون الزرق جاب لي حمراء طاكسي انا، والمدينة اللي غادي فيها طاكسي لون احمر، ماشي مشكل. قلت لي ملي فيها الطوا انا شفعت عليك، الطوا باقي ما عرفتش كيفاش نحلو. الطوموبيل اوتوماتيك انا غنوريها لكم، داكشي راه ناضي، يسرنا خدينا ال contrat، خلصت داكشي حتى نمشي وندويو في هادشي، حيتاش هذا درت واحد الفيديو حقي الا بغيتو تشوفوه في انستغرام شارح فيه كلشي باش بلا ما نعاودوه، ها هو نخلي لكم هنايا شارح فيه البلانات ديال الطوموبيل كيفاش تكريوهم والحوايج خاصكم تردوا لهم البال. وهادشي اللي كاين. دابا غنمشي نبات نرتاح، لقيت واحد الرياض غنمشي ليه نشوف واش باقيين حالين كيتسناونا راه 3 الصباح هادي. يلا معايا.